الحمد لله عليم الذات عظيم الصفات سميع الذمات كبير الشان جليل القدر رفيع الذكر مطاع الامر جليل البرهان فخيم الاثم غزير العلم وسيع الحلم كثير الغفران جميل الثناء جليل العطاء مجيب الدعاء عميم الاحسان سريع الحساب شديد العقاب أليم العذاب عزيز السلطان ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمدا أحمد عبده ورسوله المبعوث إلى الأسود والأحمر المنعوت بشرح الصدر ورفع الذكر وصلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه الذين هم خلاصة العرب العرباء وخير الخلائق بعد الأنبياء أما بعد فيا أيها الناس وحدوا الله فإن التوحيد رأس الطاعات واتقوا الله فإن التقوى ملاك الحسنات استغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه